المسيح ولد فمجد، المسيح أتى من السماوات فاستقبلوا، المسيح على الأرض فارتفعوا، رتلي للرب أيتها الأرض كلها، ويا شعوب سبحوا بابتهاج، لأنه قد تمجد. لنصرخ نحو الابن المولود من الآن قبل الدهو بدون استحالة، المسيح الإله الذي تجسد في آخر الأزمنة من البدون بغير زرع هاتفي، يا من رفع شأننا قدوس أنت يا رب، أيها المسيح المسبح، لقد خرج قضيب من أصل أسى، ومنه قد نبت زهرة من جبل مظلل مذلل، أيها الإله المنزه عن الهيولى، فأتيت متجسدا من البتول التي لم تعرف رجلا، فالمجد لقدرتك يا رب. أيها المحب البشر، بما أنك إله السلام وأب المراحم، فقد أرسلت لنا رسول رأيك العظيم مانحا إيانا سلامك. ولذا إذ قد اهتدينا لنور المعرفة الإلهية، فنحن نندلج من الليل ممجدين لك. إن الحوت البحر قد قذف من أعشائه يونان، كما تقبله سالما نظير الجنين، وأما الكلمة فلما حل في البتون واتخذ منها جسدا ولد حافظا إياها بدون فساد، ولم تلحظ استحالة، وحفظ والداته بدون مضار. إن الفتية إذ قد نشأوا معا على حسن العبادة، مزدارين بأمر الملح لم يجزعوا من وعيد النار، لكنهم كانوا يرددون وهم قائمون في وسط الله بمبارك أنت يا إله أبائي، نسبح ونبارك ونسجد للرب. إن الأتون النادي قد صور رسم العجب الفائق الطبيعة، لأنه لم يحرق الفتية الذين تقبلهم، كما أن نارا له
ذلك فالنور.